روسكم. السؤال الثالث هذا سؤال عاجبني جدا يا شباب. سؤال عاجبني ويحتاج فيها قبل ما اقول السؤال نبي اسمع ابي اسمع هزوجه منكم. شيلوها شيل الفوز الليل اللي تبون سمعوني هزوجه بيجيبون العيد سمعوني هزوجه وين حماسكم؟ عايشه بملاه يا والله لايف شيلوها شيله والفوز الليله شيلوها شيله عطنا السؤال والفوز الليله عطنا السؤال يا كنترول شيلوها شيله من قائل هذا الشطر فقدت ابوي وفي اخواني تعلقت فلاح القرقاح ناصر فلاح القرقاح ثبت ها فلاح القرقاح ثبت ثبت يا كنترول واسرع اجابه في تاريخ الاسئله اخواني اكبر مني وكبروني اوني فلاح القرقاح الاجابه صحيحه شيلوها شيله والفوز الليله طيب شوف سبحان الله العظيم السؤال اللي بعده ايضا سؤال سهل لكم